كان جاو هذم اللي مشنعينها بالغناء جيرانك، تنجم تشكي بيهم خويا. في القانون التونسي فما حاجة اسمها التلوث السمعي، ولا مش معناها واحد يغني صوته خايب، معناها انت كمواطن تقلقت من الحس نتاع جارك. ينجم يكون صوت غناء، صوت ماكينات نتاع خدمه، صياح نتاع اكل بياع اللي تو لا فهمت فاش يبيعوا، حتى حسك الكلب اللي يشد ليلة كاملة وينبح، كلهم تنجم تشكي بيهم. حلو يا القانون جا، ما كيف نعرف معناها حس عالي هكاك؟ حسب رايي اللي يسكن بجنبي كان هو ظهر له عالي كهو نسمانا غلط. سؤال ياسر ذكي خويا الغالي. يتصدق اللي الشرطة البلدية اللي مسؤولة على الحكايات هذه عندها ماكينات تقيس بها قوة الصوت بالديسيبل، وحده تقيس قوة الصوت بالديسبل. اي كلمهم على نمرهم يجيو يخطيوها المارك هذم. يا القانونجي، تو معقول تعلم في جارك كيف بسيط عليه خويا الغالي؟ حاطط غناء بين 10 متاع الليل و8 متاع الصباح، انا ولا قست لي الديسبل ولقيته اكثر من 60.